في انتظار ما نقضي على البطاله، ما سمحناش في الشباب تاعنا، درنا لهم هذه المنحة تاع البطالة اللي باش نزيد فيها ان شاء الله ابتداء من 2025. بدات 1,300,000 سنتيم، طلعناها 1,500,000 باش تقرب 2 ملايين ان شاء الله في 25. راني عارف ما تكفيش، راني عارف ما تكفيش، ولكن بالاقل تخلي الشاب ما يمدش يدو.